السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اش اخباركم؟ كي دايرين المتابعات ديالنا الغاليات؟ ايوا طلبتوني على شاهي مود وجينا اليوم يا خواتاتي. السلام عليكم اختي هنا، كي دايرة؟ السلام عليكم اختي، ça va؟ لاباس بخير. عليك؟ كيف زعما راكم؟ صحة؟ كلشي مزيان؟ عواشر مبروكه ورمضان آمين وعليك كريم. إن شاء الله. مرحبا بكم بالصحة حبيبتي. والسلامة. مرحبا، ربي يخليك. ما شاء الله عليك، ربي الملكة ديال يخليك. العباية التركية ربي بمدينة وجده. يخليك حبيبتي، بارك الله ما فيك. شاء الله الله، راه كاين يحشمنا. تبارك الله بزاف ديال الموديلات، هادشي اللي غادي نكتشفوا معكم في هذا الفيديو. وراه تبارك الله حتى شاهي مود راه كدير لكم احسن ثمن، la livraison partout في وجده، خارج وجده، فين ما كنتو توصلكم السلعة ديالكم. وغادي نخليكم في localisation الرقم ديال la boutique، هي هذه اللي بغيتو توصلوا معاهم. مرحبا بكم. شاهي مود جاية في طريق بن قاشور، هنايا في اتجاه حمام بن قاشور، وهنا في اتجاه polyclinique، وهنايا la pharmacie polyclinique. مرحبا بكم. البنات غادي نبداو لكم باول موديل. البنات راه عباية راقية جدا، عباية اللي ما غتلقاوهاش في السوق نهائيا، وما غتلقاوهاش حتى في المغرب. حنا قلال اللي جايبينها، قليله قليله بزاف البنات. بالنسبة لهذا الموديل هذا شي حاجة الخامة ديالها روعه. راه العبايات اللي كاينين هذا العام راه راهم تاع العام اللي فات. حاولنا نجيبوا لكم شي حاجة ديال 2026، شي حاجة اللي tendance، la haute gamme، la haute gamme. راه ما كنخدموش بداك الشيء اللي كتشوفوه نهائيا. عندنا 3 4 ديال اللوينات في هذا le modèle، ها نتوما كما كتشوفوا. اللوينات لاله هنا. كاين 4 ديال les couleurs. انا حطيت لكم هذا حدا هذا، باش هذا راه يبان. موف وهذا راه nude. واو. ها نتوما بحال جاي داك مرتضيلا، بحال 4 ديال اللوينات اللي غزالين. شوفوا التطريز كيف دايرة البنات، راه كلشي غنخليوه لكم ملبوس. شوفوا البغوشه البنات كيف دايرة، شوفوا le rappel اللي كيجي في الصدر aussi كيجي في الكميمات. البنات هذه عباية هميه نتاع الحضور نتاع الخروج، غتلبسي شي حاجة unique اللي ما غتلقايش الناس مطليين بها. بالنسبة لهذا الموديل هذا كيلبس من la taille 40 حتى la taille 56، يعني les grandes tailles. صحابات les grandes tailles راه عندنا large choix في العباية. بالنسبة le prix ديالو هذا 680 درهم، 680 درهم، شي حاجة top. هادو راه نتاع 800 درهم، حاولنا نديرو لكم فيهم واحد le prix اللي ما كاينش البنات. تبارك الله. عندنا هذا الموديل هذا حتى هو اكثر من رائع تبارك الله. البنات هذا الموديل هذا حتى هو شي حاجة هميه ديال العيد ان شاء الله باذن الله، ديال الحضور. راه البنات شي حاجة اللي ما غتلقاوهاش ailleurs نهائيا. شوفوا غير les détails كيف دايرين، شوفوا ال broche les petits détails باينين، شوفوا هذا ال ruban هذا كيف هابط، شوفوا التطريز والالوان راقية البنات. عندنا 4 ديال الالوان، كاين le mauve هذاك الاجوري، le noir وال marron. لوينات اللي راقيين، تستعمليهم يعني انت غادا للحضور اي بلاصة. بالنسبة لهذا الموديل حتى هو كيبدا من 40 حتى ل 56. انا كنركز على les grandes tailles. موديلات الطولة البنات راه متر 46 بالنسبة للبنات اللي طوالات. العرض هكا لتحت. وبالنسبة la largeur راه الموديل large البنات. شوفوا العرض هانشوف. البنات. شوف، شوف. تبارك الله. هانشوف. راه الطول والعرض. بالنسبة لهذا الموديل حتى هو كيبقى لكم 680 درهم. 680 درهم البنات. مرحبا بكم. كاين هذا الموديل الثالث ونقول لكم غير بقاو معنا، راه كاين بزاف الموديلات تبارك الله ما شاء الله. البنات بالنسبة لهذا الموديل للناس اللي كيبغيو شي حاجة عملية ديال chaque jour، تمشي بها الخدمة، تخرج تقضي بها الاشغال ديالها. موديل خفيف البنات، راه الكريب غزال، داك الكريب نازل. شوفوا ال pli البنات، شوفوا ال pli و la largeur. ديما انا راه في الموديلات ديالي كنجيب la largeur، حيت عارفه les femmes ما كيبغيوش يبينوا les détails ديال le corps كاع في الحوايج en général. بالنسبة لهذا الموديل شوفوا شحال large، كيجي هكا بهذا ال pli، كيجي بهاد les motifs هكذا في الصدر. شوفوا هانتوما كيجي التطريز اللي في الصدر، كيجي le rappel ديالو في الكميمات، كيجي هكذا بهاد les élastiques. فيه 3 ديال اللوينات هانتوما البنات، فيه turquoise، فيه ال bleu marine، وفيه le mauve. بالنسبة les tailles من 44 حتى ل 54. الموديل راه وافى البنات. هذا البنات غير لبسيه وخرجي، غير صبنيه ولوحيه عليك. بالنسبة لهذا الموديل هذا كيبقى لكم ب 550 درهم. 550 درهم البنات. راه عبايات راقية، هادشي راه ما غتلقاوهش نهائيا. لا صافي. نهائياً، كاينة نهائياً. فقط عند شاهي عند مود. شاهي مود حصريا. الموديلات اللي والله مرحبا كنجيبوهم بكم. لكم شي حاجة top البنات. والناس اللي كيتفرجوا فينا في مدن اخرى راه البنات راه التوصيل التوصيل في كاين. المغرب يعني فيما كامل، راه كنتو. حنا كنصيفطوا في المغرب كامل فين ما كنتي 30 درهم. Il suffit انك تعطينا القياس ديالك. الناس اللي خارج وجده من تحت الباط لتحت الباط، من هنا. لهنا هكذا باش كتسهلوا علينا، حيت كيكون عندنا ضغط في الواتساب، ما كيمكنناش عاد نبقاو كل واحدة ناخذ لها القياس ديالها. مرحبا نقولوا بكم. لهم غير الاثمنه راها منافسه بالنسبة للمدن الاخرى. راه هاد الاثمنه راه ما كاينينش في les villes الاخرين. دخلوا ولا لقيتوا هاد الموديلات سولوا على les prix ومرحبا بكم. عندنا حتى هاد الموديل هذا لاله. حتى هاد الموديل هذا عملي بامتياز. البنات راه الموديلات اللي كنجيبو راهم عمليين، يعني راه كاينين عارفين des femmes اللي كيبغيو شي حاجة غير يلبسوها، تمشي تجيب ولادها من l'école ولا تخرج تقضي شي غرض، تمشي للخدمه. المهم شوفي يعني عباية انيقه، انيقه وعملية، عملية يعني بامتياز. هذه تلبسيها راه ديما تلبسيها. هذه فيها 3 couleurs، كاين داك الكاشيري، كاين ال marron، وكاين ال nude. هما راه كيبانوا لكم فاش نحطوا les vidéos بحال، ولكن لا، هذا راه كاشيري وهذا راه nude، راه باين la différence الحاصل. ها هما البنات، شوفوا البنات la largeur، انا كنأكد ديما على العرض. كاينه هذاك ال pli اللي كتزيد في العباية، هاد ال pli راه كتزيد تعرض. وانيشان ها انتما البنات. بالنسبة غير للسنيسله لاله، شوفوا البنات غير les détails، شوفوا ال broche. ها انتما شوفوا معايا البنات، ها انتما شوفوا. لا زعما شي حاجة اللي زوينة انيقه، موديل غزاله البنات. les strass ديالهم راه ما كتجيب لنا حاجة نهائيا البنات، باش هما كيكونوا مرتاحين. وسمحوا لنا راه الضو ما عندناش، تقطع في المحل، تقطع، معليش ان شاء الله تكون التصويره باينة ان شاء الله. الموديل يكون هذا الموديل هذا حتى هو كيبدا من 44 حتى ل 54. les tailles وافيين بالنسبة les femmes grande taille، كيبقى الثمن ديالو 550 درهم. اللهم يسر. 500. ايوا هادو الجلبه ديال العيد، ما تقوليش ديال العيد، هذا شي حاجة ديال العيد. انت يا اختي راه كاين العيد وكاين ديال كل نهار، غير اللي ما بغاش كلشي راه كاين. هادو ديال العيد، ديال الخريجات، ديال تبارك الله تكوني معروضة، شي حاجة هميه. دخل فيهم les strass، les strass ديال التنبات. شوفوا معايا البنات، شوفوا التنبات كيفاش داير، شي حاجة مرصعه ويبان لي حتى في الظهر ديالهم هنا. لا ماشي هذه يمكن فيها في الظهر، المهم بلاتي وريني. شوفوا les détails، شوفوا غير ها انتم les petits détails من السلسلة، شوفوا كيف داير، شوفوا الصدر كيف داير والالوان. البنات راه كنركز لكم على الالوان، الالوان اللي غزالين، ال mauve، ال bleu marine وال marron، ثلاثة د اللوينات اللي فنين. وكما قلت لكم les tailles هادو من 42 حتى ل 56. les tailles هادو شوية ناقصين في la taille، الناس اللي برا وجده يزيدوا taille. بالنسبة le prix ديالهم راه 550 درهم. راه هاد le prix في هاد العبايات راه ما غتلقاوهش، ثمن زوين 550 درهم. ال top ديال العباية ب 550 درهم. شوفوا وراها large البنات، والكريب شوفوا كيف داير، شوف كريب نازل تبارك الله. شوف الله يعطيك الصحة، نازل ربي يخليك حنا وياك حبيبتي. le prix ديالهم 550 درهم من la taille، هادو من la taille 40 42 حتى ل 54. مرحبا بكم. عندنا هاد الموديلات صراحة شكيلات راهم تبارك الله متوفرين، راه اشكال وانواع ديال العباية. هانتوما انا غنزل لكم هذا حيت الضو ما عندناش باش هانتوما. هذا كيجي sous forme ديال deux pièces، وهي une seule pièce لاصقه كما كتشوفوا، كتجيب الستريز من هنا. شوفوا الكميمات كيف دايرين هكذا، راها large حتى هي البنات. هانتوما كتجي بحال deux pièces وهي une seule pièce. كاين هذا الموديل هذا حتى هو من 42 56. البنات راه العبايات اللي كنوريكم راه كلشي فيهم les grandes tailles. كاين aussi هذا الموديل هذا، شوفوا كيف داير البنات، شوفوا ليا غير البروش، شوفوا التطريز كيف كيجي aussi هنا في الظهر. ايوا هادو هما اللي شفتهم صراحة، شي حاجة راقية غزالين البنات، شي فنه. شوفوا التطريز في الكميمات كيف كيجي. العاشقات ديال العباية شاهي مود، شي حاجة top. ما يمكنش زعما راه تلقاي الموديل اللي يعجبك هنا، ما يمكنش ما تلقايش. هانتي كاين هذه في le noir، عاود كاين عاشقات الاسود. هانتوما شوفوا البروش كتجيب التطريز حتى هي هكذا من هنايا، شوفوا الكميمات كيف دايرين. كاين aussi هذا الموديل هذا البنات اللي ما تبغاتش تماركي la taille ودير الحزام ما ديروش، انت كيبقى لك le choix. شوفوا التطريز في الفن البنات كما كتشوفوا معنا، ها هو شوفوا معايا البنات، موديل غزال، شي حاجة غزاله وطويلة و large البنات. البنات بالنسبة les tailles من 42 ل 56 54. بالنسبة le prix كيبقاو ب 550 درهم. 550 البنات، راه ثمن واعر البنات، مرحبا بكم. ديال العباية des prix اللي غزال. وشوفوا معايا الرقي تبارك الله، شوفي معايا العباية كيفاش دايرة ما شاء الله. هانتي يا اختي داكشي الفن لالا هلا. البنات راه داكشي كيحمق. هانتي شوفي شوفي غير شوفوا غير البروش كيف دايرة السلسلة، شوفوا التطريزه البنات، شوفوا واش غتلقاي عباية بهاد المواصفات هادو؟ impossible تلقايها هنا في وجده. top كتجيب الجويبه البنات، كتجي هابطة كاملة بالخدمة حتى لتحت. هادو عبايات هميين ديال الحضور، وشي حضور ديال الهمه ديال العيد خلاص. اللوان غزالين، ال vert le noir والزيتي. شوفوا الزيتي عاود كيف داير، وشوفوا ال mélange ديال les couleurs باش طارزينهم، شي حاجة غزاله. شوفوا السنيسله كيف كتجي. ديما كنقول لكم المقاسات من 42 حتى 56. ركزوا لي على les grandes tailles، العيالات اللي ما كيلقاوش les tailles الكبار راهم عندنا متوفرين في المحل. هاد العبايات هادو ماشي اي عبايات عاديين، عبايات فنينه البنات، عبايات haut de gamme كما كنقول لكم ديما. راه كاين الرخيص، كاين تاع 300 درهم، كاين يعني هذاك الشيء انا ما كنجيبوش، ما كنهضرش عليه. انا كنجيب شي حاجة يعني la qualité top، شي حاجة ال premier choix، شي حاجة اللي classe. بالنسبة للثمن هذا شحال درتي لهم؟ 680 درهم. 680. البنات هادو راهم تاع 900 درهم، راه دايرين فيهم prix اكثر من raisonnable. هادو ال promotion ديال العيد، اللي بغات تستغل الفرصة تجي مرحبا بها. و les grandes tailles البنات، اللي بغات شي حاجة مرحبا بها. تركي، جلباب تركي، جلباب تركي، شي حاجة جي بحال اللبسه الحصول. هذا نتاع الخروج، نتاع يوميا، نتاع الخدمة، شي حاجة هميه ال style ديال الخدمة. top top ديال الجلباب، ما غتلقاوهش بلاصة اخرى انا متاكدة. البنات شوفوا ليا القصة، القصة والثوب. شوفوا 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 الثوب كيف داير، الثوب نازل. شوفوا ليا هاد القصة اللي كتجي في الصدر، اللي ما كيبغيش زعما الصدر يبان ولا كيجي large حتى هو. شوفوا les petits détails، شوفوا le col كيف كيجي بهاد les détails، شوفوا البروش الكميمات كيف كيجيو. هاد الماركة عاود كتشوف التفاصيل، ادق التفاصيل كترد ليهم البال. بالنسبة لهاد الموديل ها هو، شوفوا عاد كيجي من الظهر هكذا بهاد les élastiques. تبارك الله موديل زوين، موديل كيحمق بلويناتو، فيه ثلاثة ديال الالوان. الموديل كيلبس من 38 حتى 48. هاد الموديل هذا كيبقى لكم 700 درهم فقط، 700 درهم فقط. هادو برا وجده راهم دايرين 900 درهم. هذا فيه حتى les tailles الصغيرة من 38 البنات، اللهم يسر. كاين هذا الموديل هذا حتى هو اكثر من رائع تبارك الله. البنات هذا حتى هو جلباب، شي حاجة haut de gamme، شي حاجة زوينة ومتميزه، فيه التفاصيل. شوفوا les détails كيف داير، شوفوا الكميمات كيف كيجيو، شوفوا هنايا هاد la perle سنيسله. موديل كيجي طويل ولا البنات، هانتوما كيجي بهاد الخيوط كيتاجوستاو بهم la taille اللي كتبغي تماركي la taille، sinon ما تماركيهاش، يعني كيبقى لك هي le choix. موديل غزاله البنات ديال chaque jour، الموديلات العمليين ديال chaque jour، ديال le quotidien، ديال الخدمة. هانتوما فيه هاد ال bleu هذا، وفيه هاد ال menthe هذا. بالنسبة les tailles من 42 ل 52. بالنسبة le prix كيبقى ب 700 درهم. 700. عندنا هذا الموديل هذا عاود في الجلباب التركي وزادت. هذا موديل انيق حتى هو، هذا يمكن لك حتى تحضري به وخلاص ديال الخدمة ديال كل نهار. شوفوا les détails البنات كيف دايرين، شوف كيجي plissé هكذا، كيجي large. شوفوا القصة كيف دايرة، شوفوا البروش ديال les boutons كيف دايرين، شوفوا les détails ديال ال col كيف دايرين، الكميمات البنات راه التفاصيل دقيقة هذا الموديل. بالنسبة للجلباب البنات، الجلباب اصلا le prix ديالو راه كيكون طالع. هاد الجلابيب راه كاين اللي كيبيعهم ب 900، كيبيعهم ب 1000 درهم، يعني طالع على العباية. هما ماشي بحال العباية، لا هما اصلا كيتقداو غاليين وكيتباعوا حتى هما ب le prix غالي. mais le prix اللي دايرين لكم ديال 700 درهم راه ما غتلقايش في بلاصة اخرى نهائيا. ثمن raisonnable بالنسبة la qualité، la qualité راه qualité premium. هذا شي حاجة top البنات، وراه خيط الثاني، يعني الشيء اللي قبيلة قلت لك هذا التوير ماشي بحال هذاك اللي شفنا قبيلة. العباية كتكون خيط. بالنسبة للموديل من 42 ل 52 les tailles ديالهم راهم موافيين. الموديل كيبقى لكم ب 700 درهم. 700 درهم البنات، راه طويل متر 46. خلال الله تبارك. عندنا هذا الموديل الثاني حتى هو زوين تبارك الله. هذا الموديل غزال البنات حتى هو، هادو déjà كيلقاو اقبال كبير بالنسبة les femmes اللي كيبغيو شي حاجة طويلة وهكذا cute كما كنقولوا. حتى هذا كيجي large البنات. شوفوا ليديدات كيف كيجيو الكمام، هانتوما شوفوا les détails في الصدر كيف داير. ال col كيجي هكذا بهاد ال broche، بهاد هكذا. شوفوا الصدر كيف كيجي بسنيسله حتى لتحت. هانتوما كيجي طويل كما قلت لكم، اللي طويلة راه يمكن لها تنقص من الطول، حيت هانتوما شوفوا الفرق، راه اللي قصيرة plutôt راه الفرق كاين فين تنقصي. كاين هاد ال bleu roi هذا وكاين هاد ال camel هذا، جوج ديال اللوينات اللي top. مقاسات من 42 ل 52، le prix كيبقى ب 700 درهم. 700 درهم البنات، وتبارك الله هاد الموديل خصكم تشوفوا الثوب الملمس ويجيو يقيسوا حتى حاجه. انا غادي نخلي لهم هنا موديلات ملبوسين باش هما ياخذوا فكرة كيف دايرين كيف كيجيو ملبوسين. مستمرين معكم، لايكاتكم، partage، اشتراك، ومرحبا بكم. شوفوا هذا الموديل عاود كيف داير، موديل يمسك في موديل، عباية تمسك في عباية. وحتى اللوينات راه كل موديل عنده لوينات الخاصين، الالوان والالوان تاع la saison ديال la tendance، يعني شي حاجة top. بالنسبة لهاد الموديلات البنات غتلبسوهم دابا حتى شهر 9 شهر 10، يعني موديلات راقية جدا. شوفوا ليا العرض البنات، ديما كنركز لكم على العرض، les détails ما كنبغيوهمش يبانوا كاع حنا les femmes. هانتوما هاد الجلباب كيجي simple، و la simplicité ديالو هي اللي زايدة رونق وجمال. شوفوا الكمام كيف دايرين، شوفوا البوطونه كيف داير، شوفوا الصداف، هانتوما صديف قليل. شوفوا هنايا، شوفوا كيجي بهاد القصة هادي من هنايا، السميسله راها كتجي هابطة فيها هاد اللوين هذا، كاين هاد اللون هذا ال brique، وكاين هاد ال menthe هذا. راه يمكن الكاميرا ما غتبين لكمش اللون 100%، ولكن هذا راه menthe، داك الخضيضر الفاتح. ثلاثة ديال اللوينات اللي غزالين هميين ديال كل نهار البنات، كل نهار تلبسيها في العيد تكوني معروضة غدا الخدمة، يعني شي حاجة اللي ما غاديش تحشمك، وشي حاجة اللي الثوب ديالها بحال نقولوا طبيعي على le corps، ما كيحسك ما حتى شي حاجة. الثمن ديالو كيبقى ب 700 درهم. 700 الجلباب كله 700 درهم. d'accord بنات، كاين هذا الموديل هذا حتى هو غادي نشاركوه معكم البنات. شوفوا القصة كما تنقول لكم، شوفوا هذا جلباب غوب بحال راكي لابسه شي كسيوه. شوف top، كيجي بهاد les détails هكذا في الصدر. شوف باش كتحل الكسب، يجيب سميتو هكا. شوفوا les détails، شوفوا من الظهر كيف كيجي. هادو كلشي غتشوفوهم ملبوسين البنات، موديلات اللي راقية غزالين البنات، غزالين. سيري ودوري وتساري، الا لقيتو بحال هاد الموديلات بهاد les prix اجي نعطيه لك gratuitement. هذا حتى هو ب 700 درهم. 700 درهم فيه جوج ديال اللوينات، فيه جوج اللوينات، فيه ال vert émeraude وفيه ال rouge brique. جوج اللوينات اللي راقيين وغزالين واحسن الالوان، ما غتلقايش احسن من هاد الالوان. الله يعطيك الصحة. وكاينين هادو على شكل une robe، ياك؟ هادو des robes princesse، غوب ولكن ماشي اي غوب تبارك الله، des robes اللي هماويه. la robe انت لابسه la robe وكتحسي بالفخامه في اللبسه ديالك. شوفوا بعدا الالوان، كاين هاد le bordeaux اللي راه tendance، كاين le bleu، كاين le rose. شوفوا ليا ال rose كيف داير البنات، غير باش تشوفوا. هادو راه كيجيو بلا موسلين، ولكن راهم عندهم ال doublure من تحت، هانتوما يعني حتى حاجة ما كتبان. وريهم حتى العرض ديال la robe من تحت، راه تبارك الله عريض. شوفوا large كاع عشقتنا princesse، راه تبارك الله العرض les détails ديالها كما كتشوفوا. شوفوا البنات كيجيو بهاد le col هذا، بعدا راه كتجيب البغوش، يمكن لك تلصقي، يمكن لك بحال هاد الوريده اللي في بحال هادي اللي في ال bleu، حنا وحده دايرينها والاخرين محايدين. شوفوا كتجي من هنايا القصة في الصدر كيف كتجي من le haut فوق simple، ومن تحت كتجي incliné، كتجي بهاد les boutons هكذا. غزاله البنات الموديل غزال. شوف ولونين السيكفلون، شوفوا les roses زوينين، والصراحة موديل زوين، موديل راقي. بالنسبة لهذا الموديل هذا normalement كنا غادي نديروا له 800 درهم، ولكن مناسبة العيد ومرحبا بكم 600 درهم. 600 درهم البنات بدل 800 درهم. موديل غزال البنات، هذا راه ماشي غير نتاع، هذا راه نتاع الحضور. هكا soutenance ولا شي حاجة خريجة ولا الخدمة ولا شي حاجة top top. في كل بلاصة تلبسو، تستعملوا فين ما بغات. داكشي اللي كاين. ها هو تبارك الله les tailles عليك. ديالو من 38 ل 48 كيبقى لكم 600 درهم. 600 درهم البنات، مرحبا بكم. واللي ما تبغيش العباية ولا جلباب، كاين les l'ensemble ديالها كل ديال واحد العيد. هما الموديلات البنات فنين ديال les ensembles، غير بقاو معانا. هادو ensemble عمل البنات، 3 pièces. كاميليا راها غنية عن التعريف. شوفوا كتجي هكذا بهاد les détails في الصدر، شوفوا la tunique الفوق كيف كتجي. الثوب ديالها البنات راه ما عرفتش هاد بحال تنسل، بحال تنسل. هكا le pantalon راه كيجي assez large. زوين. فيها جوج لوينات، فيها هاد le beige وفيها هذاك اللوين هذاك اللي راه تا هو دارج على الموضة هاد العام. جوج اللوينات اللي راقيين فنين، راه غنحطوهم لكم ملبوسين. هادو 700 درهم، 3 pièces 700 درهم. البنات راه كاين موديلات اخرين، بقاو معانا. شوفوا معايا les ensembles اللي جابت لنا هنا، تبارك الله ما شاء الله. كاين هاد الموديل هذا عاود موديل غزال البنات. شوف هاد الموديلات راه مازال ما دخلوهمش كاع هنايا. شوفوا les détails البنات كيف داير. شوفوا le pull كيف كيجي. الصراحة la qualité غزاله ديالو غزاله. كيجي 3 pièces. 3 pièces، pantalon large، وكاين كاين هاد اللوين ال marron، كاين هاد اللوين هذا، وكاين هذاك le beige foncé، 3 couleurs. الموديل من 38 ل 46، هذا 800 درهم. البنات هذا هانتوما شوفوا الظهر ديالو كيف كيجي. 800 درهم البنات، ولكن يستاهل ثمنه. غزاله. شي حاجة زينة راقيه، تبارك الله. top ديال الموديلات، ثلاثة ديال الموديلات من 38 ل 46، 800 درهم. 800 درهم، مرحبا بكم. كاين هذا الموديل هذا حتى هو شي حاجة هذا classe. غزاله البنات. شوفوا les détails، كيجي بهاد الشبيكه هكذا، شوف فنين كيحمقوا. شوفوا le pantalon large البنات، le pantalon السروال مطلوق عريض. شوف كيجيب واحد ال capuche ياك؟ كيجيب ال capuche. شوف. كيجي بحال شكل sportif البنات، اللبسه ديالو غزاله. تلبسيه sport و classe، الا بغيتي تلبسيه مع صبابك ولا كيبقى الفلوس. فيه جوج ديال اللوينات. بالنسبة لهذا كيبقى لكم 680 درهم. 680. 680 درهم البنات. كاين فيه جوج لوينات. فيهم هذا ال marron، فيه هذاك le beige. d'accord لا. مرحبا. les ensembles ديال la jupe، كاين بزاف اللي كتبغي الصايع على السروال. كاين بزاف عشاق la jupe. بالنسبة لهذا الموديل هذا البنات، هذا كيجي غزيول ملبوس، غنخلي لكم la photo ديالو هانتوما. بالنسبة le haut كيجي قصير من القدام وطويل من الظهر. بالنسبة la jupe كما كتشوفوا هانتوما راها assez large وكتجي طالعه، باش يعني هذا ال pull هذا راه هانتوما كيجي مدرق. كيجي هابط عليها هانتوما. بالنسبة لهذا الموديل هذا من 38، راه الثوب ديالو ديال الدان، موديل غزاله البنات، راه غنحطو لكم ملبوس وتشوفوه. الثوب ديالو ديال الدان، فيه هذا ال cannelle هذا، فيه هذا ال marron هذا. لوينات زوينين، موديل زوينة البنات. و la jupe large من 38 ل 46 كيبقى لكم 380 درهم. 380 البنات. 380 درهم. مرحبا بكم. وكاين معنا هذا l'ensemble هذا البنات، حتى هو زوين. ensemble غزال ديال هاد الوقيته، كيجي طويول حتى هو، الثوب ديالو نازل كما كتشوفوا. شوفوا les détails ديالو كيف داير، كيجي بهاد الجويبات. شوفوا البونطالون كيجي large ديالو، كيجي هكذا بالجويبات، حتى هو موديل فن البنات. هذا راه solde البنات، كان 350 غيبقى لكم 300 درهم. solde البنات 300 درهم. 300 درهم. ها انتم البنات ثمن زوين فيه، راه باقي فيه جوج ديال les tailles. فيه la taille 40، 44، 50 في ال gris. كاين 40، 44، 50 في ال gris. وال marron بقات فيه غير 40. d'accord لالا، يلا ساريو على البنات، راه كاينين جوج ديال اللوينات فيهم. ال marron بقات une pièce la taille 40. بالنسبة لهذا بقات 40، 44، 50، ال ensemble ب 300 درهم. مرحبا بكم. موديل زوين يا اختي. موديل غزال البنات، هذا راه كان عندنا ال best-seller في المحل. la maille ديالو زوينه، انيق جدا. بقاو لنا فيها جوج الحبات، وحده في le noir وحده في داك ال blanc cassé. راه la taille ديالو هي standard، ولكن كتلبس من la taille 42 حتى 48، 46، 42، 46 نديرو حنايا. كيبقى لكم ب 300 درهم عوض 450. 300 درهم البنات. 300 عوض شي حاجة ديال تركيا، راه تمشيو للمدينة في هاد الوقيته ديال العيد. غير حاجة ديال كازا راه يقول لكم اكثر من 300. فنين البنات، فنين. شوفوا le pantalon. نضحكك فيها، انا راه مشيت انايا، الاخت ديالي كتبغى تتقدى. والله يا اختي غير حوايج ديال كازا وماشي شي حاجة اللي زوينة وداك الشيء. والله وراه عرفتي، والله النار شاعل. راه الكسيوات ديال الوليدات الصغار راهم دايرين 700. داكشي اللي كاين اختي، والله القسم. موديل زوين الصراحه، 300 درهم. مرحبا بكم. هذا الموديل حتى هذا البنات، هذا موديل غزال حتى هو. شوف top ديال الموديلات البنات. هذا البنات بقاو لنا فيه هذا القطع فقط، حتى هو راه كيجيب السروال large. شوفوا les détails ديال le pantalon. هذا البنات غيبقى لكم 250 درهم. 250 البنات، 250 درهم عوض 450 درهم. الثمينة جد مناسبه، استغلوا هذا ال solde. راه هاد les prix راه ما كاينين، هذا راه قل من راس المال، والله القسم الا قل من راس المال. ارواحوا مرحبا بكم. 250 درهم. كاين عندنا هذا الموديل في ال costume. البنات كاين هاد le tailleur فن فن البنات، فن. شوف كيجي la veste، كيجي le pantalon large كما كتشوفوا، كتجي la veste هكذا. البنيتات اللي باغيين soutenance ولا اللي كتخدم ولا، المهم نتيا كيبقى كلشي كيجي بهاد السميطه هادي. هذا البنات كيبقى لكم 300 درهم، 300 درهم. بقات la taille S تلبس مولات 38 وال L تلبس مولات 42. صراحة ثمن زوينة صراحه. غزاله البنات، بقاو جوج الحبات غيبقاو لكم 300 درهم فقط. اللهم يسر. كاين هذا الموديل عاود حتى هو زوين. البنات هذا الموديل راقي. هذه راه la marque الياقه، من ارقى الماركات التركيه. بقات لنا فيها قطعه واحده. la taille 38 غيبقى لكم 400 درهم. la taille 38 غتبقى 400 درهم. هذا الموديل هذا كان كيدير 700 درهم، غتبقى لكم ب 400 درهم البنات. la taille 38. شي بنيته هكذا قليله راه فن. ذاكره لاله. وعندنا هاد l'ensemble هذا. هاد l'ensemble حتى هو غزال البنات، بقاو فيه جوج القطع فقط. هانتوما كتجي la jupe هكذا، شوفوا كتجي la chemise كيجي gilet، كيجي بهاد ال broches هكذا. بقاو فيه جوج القطع، 42 و 44، ولكن 42 تلبس 40 و 44 تلبس 42، donc بحال بقات فيه 40 و 42. بالنسبة لهذا الموديل هذا كان 650 درهم، غيبقى لكم ب 400 درهم. 400 درهم. 400. على 3 pièces. 3 pièces البنات، 400 درهم. d'accord لاله. وعندنا هاد les pulls في اللوينات البنات. هاد les pulls basiques البنات كانوا 150 درهم كله ال pull basique، دابا غيبقى 100 درهم. 100 درهم. 100 درهم les pulls basiques. كاين هذا اللي كيجي ال col rond هكذا، هادو راهم البنات كيلبسوا حتى 46. d'accord، les boutons في les manches. هذا كاين هاد اللون هذا، كاين هاد le mauve هذا. d'accord. كاين هاد ال saumon، هادو ال col rond. كاين هذا كما كتشوفوا. col جاي monté شويه. monté غير شويه، ماشي بزاف. كاين هاد اللوين هذا، كاين هاد le bleu، كاين هاد البوردو. هادو كاملين 100 درهم البنات، كانوا 150 غيبقاو لكم ب 100 درهم. وعندنا هاد الموديلات هادو. كاين هاد الموديلات هادو حتى هما كانوا 150 غيبقاو ب 100 درهم. حتى هما 100 درهم البنات، حتى هما. كاين هاد اللوين هذا، هاد le beige، كاين هاد le gris، وكاين le noir. سيد الالوان. تبارك الله. 100 درهم au lieu ديال 150. عندنا هاد les pulls هذا عاوتاني حتى هما، هاد التريكويات شي حاجة زوينه. غزالين البنات، هادو راهم كانوا 230 غيبقاو ب 150. قطعه واحدة من واحد 150، ها انتم. ثمنات زوينين الصراحه، شاهي مود دايرة لنا في هاد التريكويات كاع liquidation، ثمن زوين. 150 قل من راس المال. هانتوما هذه فيها ال gris، فيها ال bleu marine. بقات قطعه قطعه من كل موديل 150 درهم. اللي بغات شي حاجة تواصل معنا واتساب ومرحبا بكم. شكرا لك اختي هناء على هذه الجوله. مرحبا بكم البنات، مرحبا بكم عندنا في المحل. اللي بغات شي حاجة دير screen وتواصل معنا واتساب ولا لي حشمنا معكم. ورمضان كريم. لينا وعليك ان شاء الله.